بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله سبحانه وتعالى غادي نحاولوا خلال هذا التمرين ديال الفاو اي بي وبيان الفاوس اوفر انترنت بروتوكول. غادي نحاولوا دونك نشوفوا يعني بحال الا كنعاود نكرروا لي كونفيغوراسيون اللي درنا ديال الفاوس اوفر انترنت بروتوكول. كذلك غادي نشوفوا كيفاش غادي نديروا واحد لابيل من واحد الريزو ديستون لواحد الريزو ديستون اخر، لانه الا كتلاحظوا هنا عندنا ان روتور ار ا وهنا عندنا روتور ار بي. دونك وهنا عندنا ان ريزو لوكال اللي غادي يكون هنا مع هاد ار ا، وهنا ان ريزو لوكال اللي غادي يكون هنا مع ار بي دونك هنا ريزو لوكال وهنا ريزو لوكال. دونك غادي نحاولوا نشوفوا كيفاش ممكن غادي ندوزو لابيل تليفونيك يعني ا ديستانس. دابا انا درت غير دو روتور، من بعد نحاول نعطيكم نتوما اكزرسيس اخر فاش يكونوا بلوس كو دو روتور. اوكي دونك لي كوموند اللي غادي نخدموا ديال تليفوني سيرفايس دونك غادي يكونوا لي ميم تقريبا. فاش غادي يكون الاختلاف هو فاش غادي نبغي ندير ما يسمى بلابيل ا ديستانس. غادي نشوفوا ما يسمى دايل بير دونك دايل بير فاوس دونك اوتوماتيكمون يعني دي كوموند اللي كيمكنوا باش يوصلوا لنا لدي ديستنيشن باترن فوالا بعاد. اوكي دونك ما علينا. الوغ غادي نحاولوا دائما كما دائما تنقول لكم، الوغ غادي نحاولوا ناخذوا هذاك 28 11 في لي روتور باش نسربي التي بي باش ما نتعطلوش بزاف. دونك حاولوا تحطوا سيل فو بلي قدامكم لو لوجيسيال باش تخدموا عليه سيل فو بلي. دونك خديت 28 11 اتونسيون 28 11 ناخذوا دو سويتش كذلك دو سويتش فوالا سويتش هنا وسويتش هنايا. اوكي وغادي نحاول ناخذ دونك لي زاي بي فون ديالي ها هما. اتونسيون في الروتور دائما اكررها، حاولوا دائما تاخذوا ال 28 11 في لي روتور. اوكي ال 28 11 هذا لانه هو فيه لي سيرفيس دو تéléphonie donc ils sont intégrés في هذاك لو روتور. الوغ غادي نزيد واحد دو بي سي فوالا دو بي سي هكا سي بيان. دونك دابا غادي ندير لا كونيكتيفيتي كيما هنايا. دونك غادي نحاول ناخذ نفس لي زانترفاس اللي عندي هنا في ليكزارسيس. الا لاحظتوا هنايا اوتوماتيكمون غادي ناخذوا ان كابل كروازي دونك باش غادي نديروا لا ليزون اونتر لي دو روتور. عندنا في لي دو روتور فيهم فاست 01 فاست 01. اوكي في لي دو روتور فاست 01 فاست 01. وعندنا الكابل دروا او لا نقدر ناخذ لوطوماتيك او لا نخدم بالكابل دروا، لان ما تبقى من لي ليزون بالكابل دروا. دونك هنا بين لو روتور هذا ار ا مع سويتش. الوغ غادي نحاول ناخذ هاد لا ليزون بين سويتش هنايا اوتوماتيكمون مع الاي بي فون. كذلك غادي ناخذ لا ليزون ديال سويتش ها هي سويتش. اوكي وبين الاي بي فون غادي ناخذ البي سي مع دونك مع الفاست ايثرنت هنايا. متفقين؟ لا ميم شوز هنايا دونك بين الروتور. حاولوا تديروا لا كونيكتيفيتي سيل فو بلي حتى نتوما. دونك بالفاست 00 هنايا اوكي مع السويتش ها هي. حاولوا تمشيو معايا اون ميم طون سيل فو بلي. دونك هنا وبين سويتش مع كذلك مع الاي بي فون في البور ديال السويتش هو هذا. وبين الاي بي فون والبي سي دونك كناخذ البور ديال البي سي كما شفتوا هو هذا عفوا. دونك كناخذ البور ديال البي سي هو هذا هو بي سي وكنكونيكتي هنا مع الفاست ايثرنت. دونك هكا كنكون اولا هنا صوبت لا كونيكتيفيتي ديالي بين لي كونيكسيون. الوغ هنا اوتوماتيكمون سي لو روتور ار ا كيما عندكم تمايا غير باش تبقى دونك معروفه. دونك هذا سي لو روتور ار بي. اوكي ار بي فوالا. الوغ هنا كيما كتشوفوا في لو شيما عندنا هاد 16 16 30 هنايا 16 16 30
الا كان شي مشكل في الصوت ولا سيل فوبلي حاولوا تعلموني في اي لحظه سيل فوبلي. الا كان كلشي مزيان دونك سي بيان. الوغ وهنايا عندنا 192 في هذا لو ريزو 192 168 30/27 هذا. حاولوا تاخذوا الكابتور ديكرون ديال ليكزارسيس. انا دابا نعطيكم ليكزارسيس كبير باش تحاولوا تاخذوا الكابتور ديكرون. دونك وهنايا عندنا الريزو 192 168 432 فوالا سلاش 27. دونك انا نعطيكم يعني ليكزارسيس سيل فوبلي حاولوا تاخذوا ليكزارسيس كامل. انا نعطي لكم كبير هكا سيل فوبلي. فوالا سي بيان. دونك هكا سي بيان. دونك حاولوا تاخذوا واحد الكابتور ديكرون ليكزارسيس سيل فوبلي باش تبقى عندكم. ها هو كامل سيل فوبلي حاولوا خذوه هكا. دونك فوالا نتمنى تكونوا خديتوها. الوغ باش لونسي لو ريست او بيان باكيت تراسر. دونك السؤال الاول فوالا نعاود نرجع دابا لا مواتيي هكا. فوالا السؤال الاول نحاول نلونسيه لكم باش يبان عندكم هكا سي بيان. دونك نتمنى يكون كيبان. الى ربما كان عندي شي خلل ولا عطب تقني ما كيبانش عندكم ولا شي حاجه حاولوا تعلموني سيل فوبلي. دونك غادي نمشيو السؤال الاول تيقول لك غوتراسي لا توبولوجي اي كونفيغوري لي زانترفاس دي روتور. دونك حنا رانا رسمناها. الوغ غادي نكونفيغوريو لي زانترفاس ديال لي روتور. دونك اوتوماتيكمون غنبداو ب ار ا. غنبداو ب ار ا هو هذا. ياك لي كونيكسيون هما هذوك. دونك هذا كابل كروازي وهادو سوسون دي كابل ضوء. دونك ما كاين حتى شي اشكال. الوغ غادي نحاولوا نبداو كما قلنا ب ار ا. ار ا عنده هنايا في هذا الانترفاس التحتاني عنده فاست 0 0 0 وعنده في الفاست الفوقاني فاست 0 1. دونك فاست 0 0 غادي نحاولوا نعطيوه 192 168 3 1 فوالا سلاش 27. وهنايا غادي نعطيوه 16 16 17 سلاش 30. اوكي دونك فوالا. الوغ غادي نحاول نافيشي لكم هذا ار ا هذا هكا. دونك فوالا. الوغ غادي نقولوا له نو enable configure terminal. دونك هاد لي كوموند اعتقد راه خدمناهم بزاف. دونك خصكم تكونوا حافظينهم. هوست نيم دونك ار ا سي بيان. الوغ غادي نمشيو كما قلنا الانترفاس ديال الريزو لوكال اللي هو الفاست 00 اللي هو هذا اللي هو. دونك ما عرفتش واش خصني يبقى ديما غنبين لكم ولا باش ما ناخذش الوقت ولكن المهم ان توكا. دونك اللي هو نورمالمون هذا اوكي. عرفت دابا واش كتبان عندكم؟ لا سمحوا لي واحد الدقيقه. سمحوا لي واحد الدقيقه. الوغ باردون. دونك عفوا ما عرفتش واش كيبان عندكم دابا هذا الروتور. هذا كيبان عندكم الروتور سيل فوبلي؟ كيبان عندكم ياك كيبان الروتور سي بيان. واش كيبان ولا ما كيبانش؟ دونك الا ما كيبانش علموني. هذا دابا انا كنكتب فيه هنايا دونك ار ا. هذا الار ا كيبان عندكم الشباب ياك؟ كيبان ار ا سي بيان. سي بيان. دونك عفوا بغيت نطفي هذه. واخا صبر. دونك واخا. الوغ ما علينا. دونك هنايا اوتوماتيكمون غادي نحاول ناخذ دونك الانترفاس اللي قلنا. دونك حنا غادي نمشيو لهاد الانترفاس الثاني فاست 00 هو الاول. فوالا انترفيس فاست 0/0 اونطري. الوغ اي بي ادريس 192.168 3.1. هذا لو ريزو هذا 3.1. alors le masque 255.255.255.224 ok entrée. alors نactivيو هذه donc no shut down c'est bien. no shut down c'est bien. donc no shut down voilà. no shut down voilà donc voilà no shut down. donc IP adresse 192.168.3.1 دونك الماسك هو هذاك ياك الشباب. دونك غادي بعد ما درنا هاد الاي بي ادريس ديال هذه
دخلناها في هذا الفاست هذا. دونك غادي ناكتيفيوها. لاحظوا دونك اوتوماتيكمون هنا هو كيتاكتيفا. غنمشيو لهاد الانترفاس الجوج فاست 01. اوكي فاست 01. الوغ انترفيس فاست 0. حاولوا تخدموا اون باراليل سيل فو بلي. دونك ونسربيو باش نسربيو. دونك اي بي ادريس. نتمنى في التالي ما تقوليش لا ما داش عندنا التي بي. بغيت كلشي سيل فو بلي يدوز عنده التي بي. الله يجازيكم بخير. دونك 255 252 في التالي. دونك ماسك سلاش 32 اونطري. دونك نو شات داون. فوالا سالينا مع لا كونفيغوراسيون اي بي في هذا الروتور. دونك غادي نخزنوه دور رايت. فوالا دور رايت. الوغ غادي نمشي لهاد لو دوزيام روتور هذا. زميلكم ولا بالنسبه لي شنو عندك السي الياس؟ انا كان ريكورد باش نخدم ابري. والمهم اون توكا المهم حاولوا المهم يكون خير. المهم الاساس هو نخدموا سيل فو بلي. واخا. دونك غادي نمشيو لو دوزيام روتور. الوغ دونك اللي هو هذا ار بي. الوغ ار بي هو هذا لا ميم شوز. غادي نديرو ناو enable configure terminal host name RB. فوالا دونك RB. الوغ غادي نمشيو للانترفاس التحتاني. دونك هذا الفاست نبداو بهذا فاست 01. غادي نعطيوه لادريس اي بي 16.16.18/30 اي بي ادريس 16.16.16.18. donc le masque 255.255.252. attention هنا عندنا 16 et puis adresse. ما دخلناش الانترفاس. attention مازال ما دخلناش الانترفاس. دونك هذا مازال ما دخلناش الانترفاس. هنا دخلوا الانترفاس هو الاول. انترفيس فاست 0/1 et puis IP adresse. Donc 16.16.16.18 255 no shutdown. voilà. نمشيو للانترفاس الثاني. دونك سالينا مع هذا سيل فو بلي. لا انا خدام وما بانتش شي اكران ولا شي حاجه. سيل فو بلي علموني. دونك غادي نمشيو لهذا الانترفاس هذا فاست 000. الوغ interface fast 0/0. الوغ اوتوماتيكمون هذا كما كتشوفوا هنا عندنا في هذا لو ريزو هذا في هذا عندنا 192.168.4.32/27. صافي دي غنعطيوه الاول 33. اوكي غنعطيوه هنايا 33. فوالا دونك حنا دخلنا للانترفاس فاز 0 اللي هو هذا. الوغ غادي نعطيوه 33. دونك اي بي ادريس دونك 192.168. لاحظوا هنا قبيله راه كانت عندنا 3.0. دابا هنا عندنا 4.32 ماشي 3 4. اوكي دونك 4.33. لو ماسك سي 255 اونطري. الو غادي ناكتيفيو هذاك نو شات داون. فوالا دونك ها هو تاكتيفا. سي بيان. دونك غادي نخزنو هذا دور رايت. فوالا تنكونوا سالينا مع السؤال الاول. هو هذا السؤال الاول سالينا معاه. السؤال الثاني اش يقول لك configurer les pôles DHCP pour les deux routeurs. alors اوتوماتيكمون هنا بحال الا بغينا نقولوا باللي راه بغينا هاد ار ا يدير لا ديستريبيسيون على هاد لو ريزو ديالو. اتونسيون في لا ديستريبيسيون عندنا نورمالمون حتى التليفوني سيرفايس. اوكي عندنا التليفوني سيرفايس. فوالا وهنا اعتقد كاين واحد لو بوتي بروبليم اللي هو لي نيميرو دو تليفون. راه نورمالمون كنت دايرهم في هذاك ليكزارسيس اللي صيفط لكم في الاخر، ولكن نحاول نديرهم هنايا ماشي مشكل. نديرهم هنايا باغ وورد. دونك ما علينا. فوالا دونك سي بيان. الوغ غادي نحاول ناخذ واحد دوكيمون تكست صغير. فوالا عفوا واحد دونك تكستي. الوغ سمحوا لي هنايا
Donc, automatiquement, voilà. دونك هنا نحاول شوف يبرز 12 هذا إلا سمحتو باش مبقاش هنا. دونك هنا عندي هنا صورة داكشي باش دونك ما علينا. دونك هاد التليفون هذا عندي 05 نحاول نعطيه 05. دونك 05 مثلا 35 هذا اللي من هاد الجي. دونك 05 35 مثلا 05 35 57 مثلا 33 60. وهذا اللي هنايا نعطيوه 05 35 57 33 70. صافي. دونك فوالا نحاول نعطيهم بهذه الصيغه هكا. سي بيان. دونك فوالا. الوغ فوالا سي بيان. دونك الوغ غادي نحاولوا كذلك هنا اوتوماتيكمون فين وصلنا. دونك سالينا السؤال الاول. السؤال الثاني نمشيو للسؤال الثاني. دونك غنمشيو لهاد ار ا عاوتاني لا ميم شوز. دونك فوالا ار ا اوتوماتيكمون شنو فيها. غادي نديروا البول دي اتش سي بي الخاصه بداك لو ريزو. اوتوماتيكمون غادي نمشيو لهنايا غادي نقول له اي بي دي اتش سي بي بول. ما نعرف نسميوها شي حاجه مثلا نسميوها غابه. غابه اوكي. دونك اونطري نيتورك الريزو اللي بغينا يتوزع فيها غادي يكون هو 192.168 3 3 0 masque 255 255 255 255. Voilà. Alors, s'il vous plaît, donc, pardon, donc 255, 224, 224, donc هذا هو le réseau, pardon, donc voilà. Alors, 182, 168, d'abord هنايا des foot routers, des foot routers, voilà, des foot routers. ديفوت روتر غادي يكون هو 192 168 3 1 صافي 3 1. دونك دي ان اس بلاش ما نديروه ممكن نديروه دي ان اس سيرفر ماشي مشكل نديروه يعني ما نعرف ايماجينير. فوالا. وهنايا اوتوماتيكمون غادي نديرو لي زوبسيون لي زوبشن اوف. دونك تليفوني دونك غادي تكون هي 150 هي ديال التليفوني. والاي بي اللي غادي تجي منه لا التليفوني هو هو الروتور 192 168 3 3 1. اوكي اونطري. فوالا كنكونوا سالينا دو الرايت دو الرايت. اوكي فوالا. بالنسبه للروتور الاول احنا سالينا. بالنسبه لهذا سالينا الدي اتش سي بي هذا. غنمشيو دابا بالنسبه للروتور الثاني ار بي. دونك ار ا سالينا معاه. دونك غنمشيو لار بي هو هذا. دونك غادي نحاول نلونسيه لكم هكا. دونك ار بي اوكي. دونك غادي نجيو اوتوماتيكمون لا ميم شوز اكزيت. غادي نقولوا له دونك اي بي دي اتش سي بي بول مثلا نسميوها الرشيديه. الرشيديه اونطري نيتورك. حاول نمشي نكون ندخل شي ريزو اللي ماشي هو هذاك سيل بلي. دونك هنا قبيله دخلنا 3 0 224 3 0 وي. دابا هنا 4 32 اوكي. نيتورك باش ما نمشيش ندخل يعني بالزربه حاولوا تتبعوا معايا سيل بلي. دونك 4 32 الماسك 255.255.255 دائما 224 اوكي اونطري. دونك اوتوماتيكمون ديفوت روتر ديفوت روتر غادي يكون هو 192.168 دونك 4.33 اوكي. دونك كذلك تي ان اس سيرفر غادي نحاولوا نديروها كذلك ايماجينير ما كايناش سيرفر غادي تكون هي 3.3.3.3 اوكي. وغادي نديرو دونك لي زوبسيون ديال تليفوني اوبشن. دونك 150 اللي هي التليفوني. اتونسيون هنا فاش كاينه الامور اللي خص تنتبهوا لها.
Donc 192.168 donc 4.33 donc كنعطيه دائما ديال الروتور. اوكي اونطري. الوغ سالينا دو الرايت. اوكي الوغ سالينا اعتقد ياك كيبان عندكم ولا نمشي نكون خدام وانا ما كيبانش عندكم. اتونسيون سيل فو بلي دائما ردوا معايا البال قبل ما نبدا باش ما نكونش خدام اوتوماتيكمون نتوما ما كتشوفوش شنو كنكتب. فوالا اذا سالينا مع ار بي، سالينا مع ار بي وسالينا في نفس الوقت واخا. اوكي سي الياس شكرا مستر عادل. دونك وفي نفس الوقت سالينا السؤال الثاني. دابا غادي نمشيو السؤال الثالث. السؤال الثالث اوتوماتيكمون هو لي سيرفيس ديال التليفوني، وهنا في لي سيرفيس التليفوني غادي نكونفيغوريهم في الروتور ار ا وكذلك في الروتور ار بي. غادي نمشي نبدا مع الروتور ار ا. فوالا غنبدا مع الروتور ار ا. اوتوماتيكمون في الروتور ار ا كاين فيه التليفوني سيرفايسز، وهنا غير للتذكير كنقول لكم دائما باش تاكدوا واش كاين التليفوني سيرفايس ولا ما كاينش، باش ما تبقاش طابي لا كوموند وهي ما كايناش، كدير هنا ديك بوين دانتيغوغاسيون وكتنزل حتى كتاكد واش كاين التليفوني سيرفايس ولا لا. فوالا في الحاله ديالنا ها هو دا كاين، لان هاد 2811 اوتوماتيكمون هاد لا غام هاد لا مارك وهاد فيها تليفوني سيرفايس. كاين دي غام دي مارك اللي ما فيهمش تليفوني سيرفايس، ولذلك ردوا البال من الاول. اوكي الوغ والا فاش غنكتب لا كوموند ما غاديش دوز لي الا كان التليفون ما انتغريش هذه في السيستم ديكسبلوطاسيون ديالو، ما عليناش. الوغ دونك سالينا مع الدي اتش سي بي. الوغ غادي نديروا لا كوموند اللي هي تليفوني. فوالا تليفوني دونك تليفوني سيرفايس هكا تليفوني سيرفايس. دونك وراكم يعني خدمناها في الحصه الفايته، يكفي انني عفوا راه تليفوني هنايا اكسون كنمطيها الكورسور تليفوني سيرفايس. اوكي دونك الا كانت غلطه ما كيدوزليش ما كدوزش لا كوموند، ولا الا ما كانش مانتيغري فيه هذه الخاصيه ديال التليفوني سيرفايس. اوكي دونك هنا غادي نحدد عدد كما دائما عدد لي زاي بي فون. فوالا اوكي دونك حنا في حالتنا عندنا غير جوج غير واحد، دونك اوتوماتيكمون غادي نديرو ثلاثه ولا جوج ماشي مشكل. عفوا دونك ماكس ايفونز فوالا تي. دونك كذلك ماكس دي ان كذلك نديرو 3 ولا 2 ولا ماشي مشكل. دونك هنا اوتوماتيكمون منين غادي ياخذ يعني لا سورس ديال لي كونفيغوراسيون اوتوماتيكمون لا سورس ديال لادريس فاش غادي تجي له لا كونفيغوراسيون اللي هي هذاك الروتور اللي ملاصق معاه اللي هو الروتور ار ا. الوغ لو كان الروتور واحد اخر نقدروا نعطيوها له، لان الدي اتش سي بي ممكن يكون في روتور والتليفوني سيرفايس تكون في روتور، وهذا تي بي اللي غنشوفوه من بعد. دابا حنا غير كنستانسوا صافي، والا راه خصني نعطيه الروتور اللي غيعطيه التليفوني. اتونسيون ردوا البال ماشي دائما الروتور اللي كيعطي الدي اتش سي بي هو الروتور اللي كيعطي التليفوني، يقدر يكون الروتور واحد اخر. دونك كندير انا هنا الرقم ديال الروتور ولا ديال ليكيبمون اللي غادي يعطينا كل ما يتعلق بالتليفوني. دونك في حالتنا هنا 3.1 اوكي 3.1 وكنحددوا واحد البور بورت. دونك واحد البور فاش نورمالمون غادي يبقى يوزع وخصو يكون اكبر من 2000. اوكي نحاولوا نخدموا دائما مثلا بور 2020. اوكي بور 2020 فوالا اوكي. الوغ اوتوماتيكمون هنا لا كونفيغوراسيون دونك اوتوماتيك اوتو سين دونك 1 2 3 فوالا فوالا. وغادي نعطيه دونك النيميرو التليفون لان عندي التليفون واحد. الوغ غادي نعطيه النيميرو التليفون بوحدو دونك ايفون دي ان الوغ واحد لان واحد اللي عندي. اوكي دونك غادي نحاول نعطيه النمبر ديالو نمبر 0535. اوكي ايفون دي ان واحد نمبر 0535 اش قلنا 57 ها هي قدامنا هنا 57 33 60. دونك النيميرو انت دير فيه اللي بغيتي. اوكي 33 60 فوالا اوكي اونطري فوالا سي بيان. فوالا سالينا مع التليفوني سيرفايس بالنسبه لهذا دور رايت. بالنسبه لهذا الروتور سالينا مع التليفوني سيرفايس. نمشيو دابا للار بي لهذا. اوكي باش نحاول نجاوبوا على هذا السؤال الثالث. اوكي غنضغط هنا على ار بي كذلك نحاول نافيشي عندكم نفس الصيغه سي بيان. دونك هنا اوتوماتيكمون لا ميم شوز خروج.
غادي نعاودوا لي كوموند ديالنا هنا ديال تليفوني سيرفايس تليفوني سيرفايس فوالا تليفوني سيرفايس اوكي اونطري الوغ ماكس دي ان ولا ماكس ايفون بحال اللي بدينا بها ماشي مشكل ماكس ايفونز دونك دائما نحاولوا نعطيو تري اوكي ماكس دي ان كذلك نحاولوا نعطيو تري اوكي فوالا هنا غادي تبدل السورس ديال الاي بي السورس ادريس ديال الاي بي ديال لي كونفيغوراسيون تليفوني سيرفايس عفوا دونك ادريس اوتوماتيكمون غادي تكون هي 192 168 4 33 لان هذا لو روتور هذا اوتوماتيكمون 4 33 هذا اوكي دونك فوالا اش قلنا اي بي سورس ادريس فوالا اي بي سورس ادريس دونك البورت ولا بيان البور بالفرنسيه دونك غادي تكون مثلا نعطيوه 2021 مثلا 2021 ماشي مشكل دونك اونطري مادام دو روتور ديفيرون ممكن يكون عندهم بحال ماشي مشكل دونك اوتو السين كذلك دونك فوالا غادي تكون دونك لاسينياسيون بيان لا configuration automatique تو تري ولا فوالا تو تري سي بيان لان عندنا غير واحد حنا كاع اوتوماتيكمون اونطري هادشي راه شرحته انا غير كنحاول يعني ندوز لان شرحناه في الحصص الفايته كنحاول باش انه تحاولوا ترسخوه في دماغكم دونك ايفون دي ان دونك عندنا غير تليفون واحد دونك ايفون دي ان واحد الوغ غادي نعطيوه لادغيس ولا لو نيميرو اللي دايرين هنايا هذا لو نيميرو اوكي دونك غادي نقولوا له فوالا نمبر 05 30 عفوا 35 05 35 50 57 57 ياك اسيدي شحال تما 57 33 70 70 سي بيان اونطري فوالا دو رايت هكا غادي نكونوا سالينا السؤال الثالث دابا غادي نمشيو للسؤال الرابع اللي هو donner la configuration convenable pour les deux commutateurs. Alors la configuration ديال les commutateurs attention ردوا البال دائما دونك هنا في les commutateurs غادي نشوفوا كيفاش غادي نكونفيغوريو راه ديجا شفناها كذلك غير انا بدلت الصيغه ديال ليكزارسيس باش يكون التنوع دونك enable configure terminal الوغ الا لاحظنا هنايا في هذا الكوميتاتور عنده لي بور ديالو 01 0 02 اوكي عفوا ماشي هذه هي اللي بغيت ناخذ اوتوماتيكمون بغينا ناخذ ديال الكوميتاتور هذه نتمنى تكون كتبان عندكم سي بيان دونك الا ما بانتش شي حاجه سيل بلي علموني قبل ما ندوزو باش ما ناخذوش وقت طويل الوغ اوتوماتيكمون لاحظوا هنايا اذا هذا السويتش الوغ غادي نمشيو نديروا يعني نبدلوا المود داكسي دونك سويتش بور مود اكسس يعني باش يبقى يدوز لي دوني دونك اوتوماتيكمون راه شفتوا في لي فيلان هاد لي مود راه خدمنا عليهم في لي فيلان اوكي دونك انترفيس فاست 0/1 ما شحال تما عندنا باردون دونك عندنا 1 2 المهم رانج 1 2 صافي وعندنا غير جوج رانج اتونسيون هنا ضروري رانج اوكي 1 2 اوكي دونك هنا اوتوماتيكمون سويتش ماجيسكول مينيسكول ماشي مشكل سويتش بورت مود دونك اوتوماتيكمون غادي نردوها اكسس اوكي وغادي نديرو الفاوس دونك غادي نردوها ديال يعني بقى دوز الفاوس سويتش بورت فوالا فاوس فيلان 1 لان جميع هاد لي بور هادو كينتميو كما قلنا الفيلان الاول فوالا ساليت مع هاد لو سويتش دو رايت انتهيت مع هاد لو سويتش نمشي لو دوزيام سويتش هذا نمشي لو دوزيام سويتش دونك غادي نلونسيه بحال هكا كذلك سويتش 2 خلي هذاك حتى يتلونسا بشويه عليه وريتما يتلونسا واخا ماشي مشكل نمشي لدوزيام سويتش بعدا دونك كيبان عندكم ياك شباب دونك الا ما بانتش شي حاجه سيل بوبلي علموني دونك دوزيام سويتش اللي هو سويتش 1 دونك انيبل configure
terminal. دونك غادي نديروا نفس القضيه اللي لاحظتوا هنا في سويتش الجوج كذلك 01 حتى ل 02. الوغ انترفيس رانج فاست 0/1 تو 2 حتى للجوج. دونك سويتش بورت مود اكسس. فوالا دونك سويتش بورت access ou bien نحاولوا نديروا لها فاوس فيلان واحد. فوالا فيلان واحد دو الرايت. دابا حنا اوتوماتيكمون كذلك كونفيغورينا هاد السويتش بهاد لي كوموند. فوالا اللي هما سويتش بور مود اكسس ردينا مود اكسس و اكتيفينا الفاوس اوتوماتيكمون في هاد لو فيلان واحد. فوالا اللي هو كينتميو له هاد لي بور كاملين اللي هو الفيلان باغ ديفو. راكم كتعقلوا شنو درنا في الفاز ديال لي فيلان. الوغ تنكونوا هنا سالينا مع لا كيسيون 4. فوالا قبل ما ندوزو لا كيسيون 5 وباش نخليكم يعني تخدموا هاد النقطه نمشيو نتاكدوا من لي زاي بي فون واش كياخذوا لا كونفيغوراسيون. الوغ الا دخلنا لهاد الاي بي فون هذا اوتوماتيكمون اول حاجه خصنا نديروها واخا لونسي باش نتاكدوا باللي ما لونسي عندكم تيبان عندكم ياك سي بيان. الا ما كيبانش علموني. دونك هنا اوتوماتيكمون كنديروا ما يسمى بالاليمونطاسيون. فوالا كناخذوا هذا ديال الاليمونطاسيون كان اونفيشيوه في البلاصه ديالو اوتوماتيكمون هو اونفيشا. الوغ ها هو غادي يلونسي لي باللي راه كيقلب على لا كونفيغوراسيون. ها هو كيقلب على لا كونفيغوراسيون. لا ميم شوز غنديروها بالنسبه لهاد لو دوزيام اي بي فون. كيبان عندكم الدوزيام اي بي فون ياك سي بيان. دونك الا كيبان سي بيان هو هذا. دونك الدوزيام اي بي فون اوتوماتيكمون واش كيبان ياك كيبان دوزيام اي بي فون. وي سي بيان. شكرا مادموزيل. دونك اوتوماتيكمون نونفيشيو كذلك هنا الكابل داليمونطاسيون. فوالا لاليمونطاسيون. والا لاحظوا الا ما كانش لاليمونطاسيون راه ما يمكنلكش تدوز لو مود فوالا يوتيليزاتور هنايا لا. دونك كيقول لك لا حتى تشعل. ردوا البال لهاد النقطه. دونك هكا غادي نونفيشيو كذلك عادي يمكننا ندوزو هنا. دونك ها هو كيتكونفيغورا بجوج كياخذوا لا كونفيغوراسيون اي بي مع الا ما كانش شي خلل ولا شي خطا ما انتبهنالوش الوغ غادي ياخذوا لا كونفيغوراسيون ديالهم وياخذوا لي نيميرو ديالهم. فوالا الا لاحظتوا هو هذا تكونفيغورا فاش كيتكونفيغورا كتشعل هذه بالاحمر لان لاحظتوا هذه هو شعلات ها هي. دونك راه تكونفيغورا وخدا لادابتور على حساب داكشي اللي مكونفيغوري عندي في هذا الباكيت رسل. نورمالمون من بعد خصنا نكونفيغوريو لادابتور باش تجي يعني مقاده اوتوماتيكمون. هنا ها هو دا مازال ها هو كيساين باش ياخذ لا كونفيغوراسيون ديالو. دونك مازال ما خداهاش. ها هو كيساين باش ياخذها. فوالا دونك ها هو واحد شويه دابا غادي ياخذها. فوالا دونك غادي نساينو ياخذها. دونك ريت ما ياخذها هذاك لا كونفيغوراسيون هذا. الوغ غادي نحاولوا نشوفوا هنايا نكحزوه لهنايا باش يخدم. دونك نشوفوا هذا لو بي سي هذا اللابتوب زيرو واش حتى هو غادي توصلوا لا كونفيغوراسيون اي بي ديالو. كيبان عندكم وي نتمنى يكون. الا ما كيبانش علموني دائما ولا كيبان صافي ماشي مشكل. دونك اوتوماتيكمون غادي نمشي للدي اتش سي بي ديسكتوب هنايا. الوغ غادي ندير دوموند ديال دي اتش سي بي. فوالا نشوف بلي فعلا خصو يتكونفيغورا. فوالا ها هو خدا لا كونفيغوراسيون 192.168.3.3 اوكي. فوالا والماسك انسي دو سويت الباسغيل انسي دو سويت الدي ان اس اللي عطيناه. دونك ها هو تكونفيغورا البوست. نشوفوا هاد الاي بي فون دابا واش خدا. دونك اوتوماتيكمون غادي يكون خدا. فوالا ها هو خدا. ها هو دونك لان هذا ها هو هذا غنحطهم لكم بجوج هكايا باش تشوفوهم. دونك هذا اللي هو 60 ها هو هذا وهذا اللي هو 70 ها هو هذا 70 ها هو هذا صافي. دونك بجوجاتهم هما خداو لي كونفيغوراسيون. بقى نشوفوا هاد لو بوست هذا كذلك. كما قلت لكم عفوا. دونك هنا غندير دوموند ديال لادريس اي بي هنا في هذا اللابتوب 1. كيبان عندكم الشباب واخا. دونك ما تسمعش عندكم مزيان سي بون. دونك لاحظوا اذا هنا لاحظوا الوغ هاد قبل من هاد ليطاب واخا. اذا هنا لاحظوا ها هو الاي بي فون. ها هو الاي بي فون. دونك ها هو خدا
لا كونفيغوراسيون ديالو. دونك سي بيان هذا 70 وهذا 60. دونك هما بجوج لي زابيفون خداو لي كونفيغوراسيون ديالهم. اوكي دونك هذا خدا وهذا خدا، دونك بجوجهم خداو. الوغ بقى لنا نشوفوا هاد يعني البيسي هنايا هذا لابتوب 1 واش غادي ياخذ اوتوماتيكمون فاش غادي ندومونديو لادريس اي بي هكا. فوالا راه كنت دومونديتها بعدا. دونك ها هو غادي ياخذ سي بيان. دونك ها هو خدا 35 في نفس لابلاج اللي كاين فيها الريزو هنايا في هذا الريزو. دونك شكون اللي عطاه هنا داز على الاي بي فون. اوكي دونك هنا الاي بي فون كيولي هو اللي كيدوز لا كونفيغوراسيون لللابتوب من هذا الروتور هذا. صافي دونك مزيان لحد الساعه هادشي تقريبا راه درناه الحصص الفايته. دابا واش بقى لنا هذا السؤال الخامس اللي هو اجوتي لي بارامتر نيسيسير بور ريوسير ان ابل تيليفونيك اونتر لي دو اي بي فون. صافي دير بغينا اتصال من هاد لاي بي فون لهاد لاي بي فون هذا. دونك كيفاش غادي نديرو نتصلوا من هاد لاي بي فون لهاد لاي بي فون. الوغ هادشي هو اللي غادي نشوفوا في بعد قليل ان شاء الله. دونك نتمنى اذا نخلي لكم واحد مده قصيره باش تحاولوا تديروا هاد الاسئله من 1 حتى 4 ويعني واحد 10 دقائق هكاك ولا ربع ساعه تقريبا 10 دقائق ولا ربع ساعه ثم نرجع باش نكونفيغوريو هذا السؤال الخامس هذا. صافي متفقين؟ دونك اذا بعد هاد اللحظات ونرجع عندكم ان شاء الله باش نكونفيغوريو هذا السؤال الاخير. واش هاد التسجيل تعاود؟ واخا اسمحوا لي نشوف نقرا الميساج. واش تعاود التسجيل ولا باقيين في نفس التسجيل؟ اوكي مادموزيل. الوغ سي بيان. دونك ما علينا.